بسم الله الرحمن الرحيم وبه استعين وأصلي وأسلم على نبيه الكريم. بعدما تطرقنا للمعرفة التعلمية وهي المعرفة التي تدخل فيها الأستاذ، ننتقل الآن إلى المعرفة المكتسبة، وهي المعرفة التي يستدخلها التلميذ مما فهمه الأستاذ من الكتاب المدرسي أو مما تدخل فيه الأستاذ من الكتاب المدرسي. هذه المعرفة المكتسبة هي حصيلة ما استقر في أذهان المتعلمين مما شرحه الأستاذ، مما هو موجود في الكتاب المدرسي، وهو بالتأكيد ويقينا ليس بالضبط ودائما ما شرحه الأستاذ، بل قد يكون مخالفا له إن فهما أو بسوء فهم. بل هذه المعرفة المكتسبة هي ما فهمه التلميذ. لماذا؟ لأن المتعلم يفعل في المعرفة من جهة، ويتأثر فهمه وتأويله واستيعابه لهذه المعرفة بمجموعة من المعطيات وبمجموعة من المؤثرات، منها انتظارات الأسرة والمحيط من هذا التلميذ. ماذا تريد عائلته منه؟ النقطة التي تريدها في هذه المادة وفي هذه المادة وفي هذه المادة. وهذا الضغط الاجتماعي يولد طريقة في التعامل مع المعرفة، مع المادة التي يعمل المتعلم على اكتسابها، إن بالزيادة في الاجتهاد أو بالنفور من هذه المادة أو ما إلى ذلك. كل أشكال السلوكات في التعاطي مع هذه المادة. يتأثر استيعاب التلميذ كذلك بانتظارات الأستاذ، لأن كل التلاميذ يريدون أن يطور الأستاذ صورة إيجابية عنهم وعن أدائهم داخل القسم، ويعلمون من خلال كلامه ومن خلال استقراءاتهم المختلفة ومن خلال حوارهم معه ومن خلال كلامهم معه ومن خلال توجيهاته المختلفة، يعلمون انتظاراته منهم في هذه المادة، فيتأثرون بهذا، فيتأثر استيعابهم واكتسابهم للمادة المعرفية بهذه الانتظارات من التي لدى الأستاذ منهم. كذلك علاقتهم بالأقران. قبل ذلك علاقتهم بالأستاذ حبا وكرها في الأستاذ له أثر كبير، فالمادة التي نحب أستاذها يمكن أن نعمل على الاجتهاد فيها أفضل بكثير من المادة التي نكره أستاذها، بل المادة التي نكره أستاذها ممكن أن لا نتعلمها. إذا اكتساب أو المعرفة المكتسبة متعلقة بموقف التلاميذ من الأستاذ من جهة أخرى، وهذا أمر جوهري وأساسي مع الأسف غائب، خصوصا في مجموعة من في بعض المدارس. أما في الجامعات فهو غالبا غائب. فالأستاذ يتعامل مع المادة المعرفية أكثر ما يتعامل مع النفوس ومع هذه الأرواح. كذلك يتعلق اكتسابنا لأية مادة معرفية ويتعلق التلاميذ، خصوصا يتعلق اكتساب التلاميذ للمادة المعرفية بماذا؟ بعلاقتهم بأقرانهم كذلك. فأقرانهم لهم أي تأثير كبير. ففي كثير من الأحيان هناك منافسة بين الأقران، هناك في كثير من الأحيان يجتهد التلميذ في مادة معينة لأن زميله اجتهد، أو ينفر منها لأن زميله نفر، أو يتنافس لأنه يريد أن يكون هو الأول ضمن قسمه. كذلك تمثل التلميذ لنفسه، أو تمثل التلميذ لنفسه لموضوع المعرفة. فإذا كان يحب المادة ويحب ما يدرس في هذه المادة وله وصل مع مضامين هذه المادة، فهو يعطي فيها ويبذل جهدا فيها ويريد أن يتفوق فيها، بل يتأثر اكتسابه كذلك بتمثله لذاته. فإذا كان يحب ذاته ويحفز ذاته ولا يحتقر ذاته، فإنه يعمل من خلال تمثله لذاته هذا التقدير للذات، يعمل على الاجتهاد من أجل إبراز هذا التقدير، من أجل الزيادة في تقدير الذات. كذلك تمثله لشخصية الأستاذ، لأن ليست إذا كنا كما قلت لكم من قبل نحب أستاذا، أو ما هو الأستاذ بالنسبة لك، أو طريقة تعامل الأستاذ، فهذا يؤثر فينا. وشخصية الأستاذ وتواصل الأستاذ، فمن ساء كما أقول دائما تواصله ساء درسه.
وساء استيعاب التلاميذ لدروسه المختلفة. كل ما يتأثر اكتساب التلاميذ كذلك بشيء أساسي. اكتسابهم لمادة معرفية معينة يتأثر بشيء أساسي ومهم جدا، وهو المصادر المختلفة للمعرفة. فالتلميذ لا يتلقى المعرفة فقط من الأستاذ حول مادة معينة، بل من أساتذة آخرين، من أصدقاء، من كتب، من وسائل التواصل الاجتماعي المختلفة، من وسائل التقنية، من فيديوهات، وغير ذلك. يعني هناك طيف من المؤثرات التي تؤثر في استيعاب التلميذ لمادة معينة. إذا لنقل بأن المعرفة المكتسبة هي الاختزال الثالث الذي تخضع له المعرفة العالمة، وتصبح بذلك المعرفة المكتسبة التي استقرت في أذهان التلميذ هي ماذا؟ هي ما استقر هي ما فهمه التلميذ مما فهمه الأستاذ، مما فهمته اللجنة، مما طوره العالم المتخصص في مجال من المجال. لذلك فيها اختزال وتقليص وترتيب وتنظيم، وسنأتي لبعض المواصفات. وجدير بالذكر شخصيا أرى بأنه كلما نزلنا من مستوى أعلى إلى مستوى أدنى في مراحل التعليم كلما ازدادت صعوبة النقل الديداكتيكي وتعقيده، لأن الأطفال الصغار نحتاج معهم إلى بذل جهد كبير جدا لتبسيط وتفكيك المادة المعرفية. لنقل إذن بأن النقل الديداكتيكي عموما هو عملية تكييف وملائمة المعرفة العالمة لتصبح في متناول المتعلم. وتتعلق هذه العملية، عملية النقل الديداكتيكي على العموم، تتعلق بالقدرة الاجتهادية ودرجة الإتقان والإبداع لكل مشتغل على عملية التحويل أو عملية النقل الديداكتيكي في مستوياتها الأربعة التي تحدثنا عنها: معرفة عالمة، معرفة تعليمية، معرفة تعلمية، ومعرفة مكتسبة. وهذه عملية النقل الديداكتيكي تتضمن عمليات مختلفة، أو التحويل الديداكتيكي يتضمن عمليات مختلفة. قلت الاختزال، والاختزال هو عملية منهاجية كما قلت في كتابي مدخل إلى البيداغوجيا، عملية منهاجية، أي أننا نهدف للاستجابة للتوجيهات الماكرو تعليمية في علاقتها بالسياسة والأهداف التعليمية العامة. أي أن هذا الاختزال يتم ضمن الرؤية الشمولية للمنهاج. لذلك عملية النقد الديداكتيكي فيها عملية اختزال، فيها عملية تبسيط وتمثيل كذلك. وعملية التبسيط والتمثيل هي عملية بيداغوجية بالأساس، تستجيب لشرط ماذا؟ فك التعقيد الذي يوجد أو الذي هو من خصائص المعرفة العالمة. نوظف الأمثلة، نوظف المبيانات، نوظف الصور وما إلى ذلك من أجل فك التعقيد. كذلك النقل الديداكتيكي يشمل عملية التفريع والتنظيم والترتيب، وهي عملية منهجية ذات طبيعة منهجية تستهدف شرح الأسس التي تكون غالبا خفية أو من المسلمات في المعرفة العالمة. المعرفة العالمة هناك مسلمات ينطلق منها الباحث، بالنسبة للتلميذ هذه المسلمات ليست عنده. إذا نعمل على التفريع والتنظيم والترتيب لأجل إيصال مثل هذه المسلمات. يحتاج المتعلم إلى فهم أبجديات مختلفة، ففي بعض الأحيان نعمل على التفريع لأنه يتجه أساسا للتوضيح، فهناك أشياء مجملة نعمل على تفكيكها لكي نفهمها للتلاميذ. كذلك النقد الديداكتيكي يعمل على الربط بالعلم، وهي عملية إبستيمولوجية، وهي ربط المضامين بالحقول المعرفية التي تنتمي إليها، وبيان علاقاتها بالمعرفة السابقة واللاحقة في التخصص. فالذي يتناول موضوعا في التربية الإسلامية حول الإرث هو موضوع له أصول، له امتدادات في تخصصات مختلفة، في مقاصد الشريعة، ربما في الأصول، ربما في الاجتهاد الفقهي وغيرها، ومناهج الاجتهاد وغيرها. الذي يتناول في الرياضيات قضايا من القضايا لها أصول ولها فروع ولها امتدادات يجب أن نشرحها. الربط بالعلم يعني ربطها بأصولها. كذلك الربط بالواقع، والربط بالواقع يسمى عملية سوسيولوجية بالأساس، ربط المادة العلمية بواقع التلاميذ.
أي بلحظتهم بحياتهم بعصرهم لكي يتفاعلوا معها. كذلك الربط بالعمل، وهي عملية براغماتية أسميها، أي أنها تستحضر بعد المنفعة الآجلة والعاجلة للمعرفة المدرسة، وتبين مدى ارتباط هذه المعرفة بقطاعات عملية مختلفة لكي لا يتيه هذا التلميذ ولا يعرف كيف يتعامل في الواقع مع هذه المعرفة. ثم كذلك الربط أو مراعاة المرحلة العمرية، وهي عملية سيكولوجية، يعني عملية النقل خصها تراعي لنا البعد السيكولوجي، وهذا شيء طبيعي. مراعاة المكتسبات السابقة، النقل الديداكتيكي يراعي المكتسبات السابقة، وهي عملية بنائية أسميها عملية بنائية، يعني ربط السابق باللاحق من المعارف. ومراعاة السياق الثقافي والمجتمعي، وهي عملية بيئية سميتها في الكتاب. مدى ملائمة طبيعة المادة وطرق إنزالها مع ثقافة ومجتمع التلاميذ. لذلك النقل الديداكتيكي عملية معقدة وتحتاج إلى لجان متخصصة في هذا الإطار، فيها سيكولوجيين، فيها بيداغوجيين، فيها متخصصين في الصورة وما إلى ذلك. وبهذا آتي على إنهاء هذا الشريط الخاص أو هذه الأشرطة الخاصة بعملية النقل الديداكتيكي في مستوياتها الأربعة التي قلنا عنها أنها مستوى المعرفة العالمة، والمعرفة التعليمية، والمعرفة التعلمية، والمعرفة المكتسبة. أقول ما تسمعون وأتمنى لكم التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.